باش ما غاديش نشوفوا طاليس هو ما نشوفوه. 2015 ان شاء الله غتشوفوا طاليس في spectacle ديالو. دابا انا عندي مشكل، هو كل مرة تنكون غنخرج spectacle ديالي تيجيني شي artiste. بغيت نخدم spectacle جا حمزة فيلاي، بغيت نخدم جا ايكو، غادي نعاود نبغي نخدم جاية بديعه الصنهاجي. donc خاصني نحيد عليا هادو كاملين في 2015 ان شاء الله باش نوجد شي، بغيت spectacle اللي يطيب على الفاخر، دقه دقه بشوية بشوية ان شاء الله باش نديروا شي حاجة مزيانه. deuxième partie ديال ال couple دابا ما كايناش شي حاجة رسمية، وما بعدا باش نبشركم ما غاديش يكون ال couple زعما اللي شفتوه دنيا بوطازوت وحسن الفد، لا غادي يكون couple اخر حسن الفد مع ممثلة اخرى، يعني concept بعيد على العروبية، شي حاجة في المدينة ان شاء الله. حنا سمعنا باللي قالوا يديروا la version الثانية ديال ال couple ولكن في المدينة كما قلتي انت دابا، واش هادشي يعني c'est vrai وغادي تكون معاه انت في هيئة التحرير وهذا كما كنتي معاه في ال couple ديال العروبية؟ ان شاء الله، غير هو راه ما كاينش ماشي deuxième partie، راه couple اخر، فهمتيني؟ couple ما عنده علاقة بداك الشيء اللي داز، ما عندوش علاقة بالشعبيه وكبور، يعني يقدر غدا حسن الفد يلعب موظف سميتو احمد ومرتو سميتها امينه وخدامين بجوج، donc ما عندوش علاقة، ماشي deuxième partie، هو concept اخر جديد، ما غاديش يدار في العروبية، غادي يدار في المدينة.